لك دور قلبي يا واشتقت لك. أنا مشتاق لك كمان، ليش تركتيني ورحتي؟ طور قلبي، والله لو القصة بإيدي ما بتركك بنوم يا عيوني. مشان هيك يا بنت الحلال خلينا نرجع الأمور مثل ما كانت ونخزي الشيطان. والله القصة مو بإيدي، مو بإيدي بنوب. أنا كمان يعني ما فيني أكسر كلمة أبي وأخي، أنت بتعرف هذا الحكي. ونحن شو لنا علاقة بالديباجة اللي صارت؟ وأنا شو ذنبي لحتى تنخرب عيشتي؟ شو ذنبي؟ أنت كمان حكي معهم، حاكيهم بالقصة. أنت ما فتحت معهم سيرة بنوب من وقت ما أجيت لهون. ليش هني عم يضحكوا؟ لا والله ما عم يضحكوا بنوب. قال الست خاتون طلعت حبلة. حبلة؟ قالوا مشان هيك بطلوا يقتلوها. مين على الباب لك أمي؟ كأنه وداد عم تحكي مع صهري عز الدين. شو؟ شو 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 شو؟ شو جابوا هذا لهون؟ ما بيعرف إنه ما له حكي عنا؟ يا ماما طمني بنت عمي، أنا رح أعمل جهدي لحتى أرجع الأمور مثل ما كانت. يا رب ما لنا غيرك يا رب.